هاد المرة سميتها بيكي، طاحت من برج عالي بزاف، الارتفاع ديالو 2000 قدم، ولكن صاحبتها هانتر شدات الحبل وقدرت تجرها للفوق وصوفاتها. من بعد هاد التجربة اللي كانت قريبه من الموت، بجوجهم بداو كيضحكوا بحال المسطيات، ولكن الضحك ديالهم ما طولش، حيت عاد ردوا البال باللي السلوم ما بقاش بلاصتو. فكروا في التليفونات ديالهم ولكن ما كانش فيهم ال réseau، وزيد عليها ملي لاحظوا باللي sac à dos اللي فيه الماء والقص بقى حاصل فوق ال parabole. ملي شافت هاد الحصله بيكي تخلعات، لكن هانتر شجعتها وقالت لها باللي الصوت ديال السلوم اللي طاح ضروري يكون سمعوا شي واحد، حيت كانوا عطشانين ديال بصح. قررت هانتر تنزل تحت باش تجيب ال sac à dos. ربطات طرف من الحبل في البرج والطرف الاخر ربطاتو في الجسم ديالها، ومن بعد بدات كتهبط لتحت، ولكن حتى ملي وصلت لتحت ما قدراتش توصل ليه. ملي ما بان ليها حتى حل اخر، حلات الحزام ديال الامان، شدات في الحبل ونزلات على ال parabole، جبدات ال sac à dos، شربات شوية د الماء، ومن بعد هزات العصا السيلفي باش تلصق ال sac à dos في الحبل وبدات كتطلع. ولكن فاش قربت توصل للفوق يديها زلقوا وطاحت. بيكي قلبها وقف من الخلعة، ولكن فاش طلات لتحت عاد رجع فيها الدم، حيت لقات هانتر مازال شاده في ال sac à dos. like و subscribe.